بسم الله الرحمن الرحيم. وسورة جديدة نبتدئها في هذا اليوم المبارك، سورة السجدة. وما أجملها من سورة السجدة سميت سورة السجدة لأن فيها سجدة لله سبحانه وتعالى، وفي القرآن الكريم 14 سجدة. يقول الله سبحانه وتعالى في بداية هذه السورة: ألف لام ميم. طبعا كما نذكر دائما بأن هذه أحرف فواتح السور هي من الأمور التي لم يفسرها النبي عليه الصلاة والسلام، لكن العلماء قالوا أن فيها إعجاز من الله سبحانه وتعالى، بأن هذا القرآن نسج من هذه الأحرف، فهو يتحدى العرب أن يأتوا بمثل هذا القرآن فعجزوا. فقال الله، لأن دائما بعد أحرف فواتح السور يأتي ذكر القرآن العظيم، فيقول الله: تنزيل الكتاب. إذن الله سبحانه وتعالى أنزل هذا القرآن، وهو رسالة الله سبحانه وتعالى إلى خلقه ليعطيهم التعليمات والإرشادات والمبادئ التي يجب أن يتبعوها. الإنسان حينما يذهب إلى أي بلد، إلى أي مكان، يحب أن يعرف الإرشادات، يحب أن يعرف القوانين حتى لا يقع في المحاذير ولا يقع في أمور لا تحمد عقباها. فالله سبحانه وتعالى أرسل لنا هذا الكتاب إرشادا لنا وتنويرا لطريقنا، فيقول: تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين، لا شك فيه، لا يوجد أدنى شك بأنه من الله سبحانه وتعالى. فالله عز وجل تحدى الناس أن يأتوا بمثل هذا القرآن ولو سورة واحدة، فعجز الناس وعجزت العرب وهم أهل الفصاحة والبلاغة. أم يقولون افتراه، العرب وكفار مكة قالوا بأن هذا القرآن اختلقه النبي صلى الله عليه وسلم من تلقاء نفسه، هو الذي ألفه. فأم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك. إذن هو الحق، هو الصواب، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. إذن حتى تنذر أناسا لم يأتيهم نذير. فطبعا قال المفسرون بأن هؤلاء هم العرب أهل الفترة، لأنه بينهم وبين عيسى عليه السلام لا يوجد أنبياء ورسل، فأتى النبي عليه الصلاة والسلام على فترة من الرسل، كان هناك بضع مئات من السنين لم يرسل الله عز وجل نبي أو رسول حتى ينذرهم يحذرهم. ودائما نرى بأن الإنذار، التحذير، دائما أحيانا مقدم على التبشير. لماذا؟ لأن التحذير والإنذار كما يقول هناك عندنا قاعدة تقول: دفع المضرة مقدم على جلب المنفعة، لأن الخطر وهذا مقدم على أي شيء حتى ينذر الناس من الأخلاق السيئة، من أن يسلكوا الطريق الخاطئ فيوصلهم إلى جهنم حتى يبين لهم الطريق الصحيح. ثم يسوق الله سبحانه وتعالى دلائل قدرته ودلائل وحدانيته، يوجهنا إلى النظر في السماوات والأرض. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما، وكلما تقدم العلم أبهرنا باكتشافات عظيمة، بخلق عظيم. طبعا كان الناس في أيام النبي عليه الصلاة والسلام ينظرون إلى السماء يرون النجوم والقمر، لكن الآن العلم اكتشف بأن هذا الكون واسع جدا، والأرض لا تساوي ذرة في هذا الكون الفسيح. فالله سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض، كلما ازددنا علما ازددنا معرفة بعظمة الخالق سبحانه وتعالى، وازددنا معرفة بضآلة حجمنا وخلقنا. فالله سبحانه وتعالى هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما من خلائق، من خلق من الله سبحانه وتعالى في 6 أيام. أيضا لا ندري هذه ال6 أيام كيف مدة هذه ال6 أيام، لكن نعرف بأن هذا الخلق حينما قال العلماء حينما حدث الانفجار الكوني وبدأ خلق الكون وبدأ الكون يتوسع حتى وصل إلى هذا الحجم الهائل. طبعا العلم أثبت بأن هذا الكون له بداية، وأنه كان عدما، لم يكن شيء،
قبل الكون، لم يكن هناك شيء، عدم، حتى العقل لا يتصور ما هو العدم. وأن الكون له بداية، إذن من الذي أوجد؟ من الذي أوجده؟ لذلك الإنسان الذي لا يؤمن بالله سبحانه وتعالى هو إنسان منتحر عقليا، ليس له عقل. من أوجد هذا الكون العظيم الواسع بهذا التدبير البديع؟ إذن ثم استوى على العرش. فأيضا هذه من الآيات المتشابهة، أي أن الله استولى على هذا الخلق العظيم، يدبر الأمر. ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. إذن ليس لكم من دون الله سبحانه وتعالى ناصر أو معين لكم. لذلك تذكروا هذا الأمر واعتبروا، وليكن الله سبحانه وتعالى هو ناصركم، وتوكلوا على الله سبحانه وتعالى وكونوا مع الله. الله خلقنا لنعبده. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض، ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. إذن الله عز وجل يدبر الأمر، يدبر أمر الخلائق جميعا، الكواكب والنجوم والأرض بما فيها من بحار وأنهار. ينزل الله سبحانه وتعالى أقداره، القضاء والقدر، ثم تصعد نتائج أعمالنا إلى الله سبحانه وتعالى، ثم يعرج إليه في يوم القيامة. نتيجة أعمالنا سنجدها يوم القيامة، كان مقداره 1000 سنة. إذن يوم القيامة 1000 سنة. ماذا أعد الإنسان ليوم القيامة؟ نحن نعيش 70 80 سنة، القليل من يتجاوز هذا العمر، لكن يوم القيامة قبل أن ندخل الجنة والنار هناك يوم قيامة 1000 سنة. ماذا أعددنا له؟ لو كنت أنت مسافر إلى بلد 3 أيام، ألا تعد العدة لأجل السفر؟ تحجز بطاقات السفر، تأخذ الأغراض المناسبة، تسأل كيف الطقس، أين ستنزل. طب يوم القيامة أين ستنزل؟ أين ستجلس؟ أين سيكون مقامك؟ 1000 سنة، أكثر من أيام الدنيا التي عشتها ب10 أضعاف، 15 ضعف. 1000 سنة مما تعدون، ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. إذن الله سبحانه وتعالى لا يوجد بالنسبة لله غيب، لكن الغيب هو بالنسبة لنا، فالله عز وجل يعلم الغيب الذي هو بالنسبة لنا، والشهادة ما نشاهده، وهو العزيز الغالب الذي لا يقهر. لكن أيضا هو رحيم، الحمد لله أنه رحيم بنا لطيف بنا. الذي أحسن كل شيء خلقه، يعرف عن نفسه بأنه أتقن وأبدع في صنع وفي خلق كل شيء. تجد الفيل، الزرافة، البحار، الأنهار، كلها بتدبير بديع وخلق متقن غاية الإتقان، يبهر العقول ويبهر العلماء. وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم خلق آدم من تراب، من طين، سبحان الله، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم كان خلق الإنسان بعد آدم أيضا من ماء مهين، ضعيف حقير لا قيمة له. فتكون هذا الإنسان وأصبح رجل، ثم سواه، كونه في بطن أمه حتى اكتملت أعضاؤه، ثم سواه ونفخ فيه من روحه. وطبعا روحه أضاف الله عز وجل الروح لنفسه تشريفا للإنسان وتكريما له، بأن هذا الإنسان نفخ الله فيه من روحه لمهمة عظيمة ولأمر عظيم، ليكون خليفة الله عز وجل في الأرض. وجعل لكم السمع والأبصار، يعدد لنا النعم التي امتنها علينا، السمع والبصر والأفئدة. قليلا ما تشكرون. ومهما شكر الإنسان يبقى قليل، شكره قليل. لا يوجد إنسان يستطيع أن يشكر الله عز وجل حق الشكر. لذلك دائما نحن قليلا ما تشكرون. وعبادة الشكر من أعظم العبادات. الإنسان لو اهتدى إلى هذه العبادة لعاش في سعادة مهما حصل له ومهما جرى له.
يشكر الله عز وجل. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. وفي كل قضاء يقضيه الله عز وجل الإنسان فيه خير، والإنسان لا يستطيع أن يشكر الله على كل النعم، ما علمنا منها وما لم نعلم، قليلا ما تشكرون. لذلك أحد الناس قال: اللهم اجعلني من القليل. قال: لما تقول؟ قال: لأن الله عز وجل قال: وقليل من عبادي الشكور. فاللهم اجعلني من هؤلاء القليل الذين يشكرون الله سبحانه وتعالى. ثم يسوق الله عز وجل حجة الكفار الذين قالوا، كانوا يخاطبون النبي وقالوا: أإذا ضللنا في الأرض، إذا هلكنا وضعنا في الأرض، يعني صرنا عظاما ثم ترابا ثم ضعنا في هذه الأرض، أئنا لفي خلق جديد؟ هل الله عز وجل سيخلقنا مرة أخرى؟ بل هم بلقاء ربهم كافرون. فالله عز وجل يقول يعني هناك أعظم من هذا الكفر، وهو كفرهم بلقاء الله سبحانه وتعالى، بل هم بلقاء ربهم كافرون. فكل إنسان سيلقى الله عز وجل وسيواجه الله عز وجل وسيحدثه الله وسيحاسبه على أعماله. ثم يقول: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. إذن هناك ملك موكل بقبض أرواح الناس. طبعا تذكر بعض الأحاديث أو بعض الروايات أو بعض الآثار بأنه عزرائيل، والله أعلم، لكن القرآن ذكر بأنه ملك موكل بقبض الأرواح. هذا لما تحين، وله طبعا أعوان من الملائكة، فلما تحين ساعة الإنسان يأتي ملك الموت ليقبض روحه. وورد في بعض الأحاديث بأنه يأتي إلى المؤمن بأجمل صورة ويسحب روحه، أما الإنسان غير المؤمن فيأتي بصورة صعبة وسيئة وتنتزع روحه انتزاعا، لأنه متعلق بالدنيا وبمتاعها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون لقاء الله عز وجل هو أجمل لقاء وأحب لقاء إلى أنفسنا، وأن يرحمنا. وشكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.